سمية يا حزرك شو هو الشيء اللي بيكبر وبيصغر بس ما بيقدر يشوف؟ الثلاجة. سمية يا حزرك شو هو الشيء اللي بيكون إلك بس بيستعملوه الناس أكثر منك؟ اسمي. سمية يا حزرك شو هو الشيء اللي بلف بدون ما يتحرك؟ هي البيضة المسلوقة، صح؟ سمية يا حزرك شو هو الشيء اللي ما بنقدر نشوفه وما بنقدر نعيش بدونه؟ أكيد الهواء، صح؟ سمية شو هو الشيء اللي إذا رميناه من الشباك لا بينكسر ولا بيتحطم ولا بيصير له شيء؟ السهلة، هو القماش حبيبي. سمية يا حزرك شو هو الشيء اللي بيكبر كل ما زادت الأبعاد تبعه بس ما بيزيد وزنه؟ شو هو؟ هو الظل. سمية يا حزرك شو هو الشيء اللي بيزيد وزنه كل ما قللنا منه؟ عرفتها، التقل اللي ما عندك منه. سمية يا حزرك شو هو الشيء اللي بنطبعه بلا ورق وبنحفظه وبنقفل عليه بلا مفتاح؟ شو هو؟ أكيد الذاكرة، صح؟ سمية يا حزرك شو هو اللي بلف عليكي وبيحميكي وبيضل جنبك طول الوقت؟ شو هو؟ عرفتها، هي الثوب اللي لابسته، صح؟